Salam alaikum. Dans la dernière vidéo de Retour au meilleur des mondes, on a la surpopulation, la surorganisation ou la propagande dans le monde. اليوم نكملوا مع Aldous Huxley وكتابه اللي يقول الحقيقة بلا ما يحشم. Retour au meilleur des mondes, part 2. في هذا الشابيتر Aldous Huxley يقول لك باش كونترولي لي ماس في اون ديموكراسي ولا في اون ديكتاتور لازم تعرف كيفاش تبيع لهم كو سوا دي برودوي ولا دي زيدي. اون ديكتاتور لو ديكتاتور ما يستعملش لا لوجيك باش يبيع ليديولوجي تاعو للناس مي بلوتو لا باسيون. ان بوبل تقدر تكلخ له فاسيلمون مي ماشي كي تقول له شنو هما نقاط القوه تاعو ولا واش لازم نديرو مي بلوتو كي تقول له نقاط الضعف تاع لينمي تاعو سورتو اذا هذاك لينمي يتغلب فاسيلمون. لذلك ان ديكتاتور لازم يخيل الكلمات اللي يقولهم، لازم يبان فور، لازم يعيط، لازم يبان امبليكي وتشو يحمر ويديه يطلعوا في السماء باسكو هذا لو كومبورتمون يعدي الشعب كي يشوف الرئيس تاعو هكاك يولي اكسيتي، تجيهم من مونتي دادرينالين، يعجبهم الحال ويعاودوا يولوا يسمعوه. Aldous Huxley يقول باللي كاع نحبوا لا بي ولا ليبرتي، مي قريب كامل الغاشي ما عندهمش انتوزيازم باش يديروا واش لازم بو رياليزي هاد لا بي ولا ليبرتي. ثانيك ما كانش اللي يحب الحرب والاستبداد، مي مالوغوزمون كاين بزاف الناس اللي تعجبهم هذيك لا باسيون وهذيك لانتونسيتي اللي تدي للحرب والاستبداد. في اون ديموكراسي هاد لا باسيون اللي دونجوروز بزاف باش تيتيليزا في الكوميرسيال، دونك الناس تاع الماركتينغ ولاو يوتيليزيو دي باسيون صغار شويه باش يبيعوا لي برودوي اللي عندهم. لي زيكسبير في هاد الدومين ديكوفراو بلي باش يمشوا السلعه تاعهم لازم يلقاو واش الناس راهم حابين وسورتو من واش راهم خايفين. باغ اكزومبل في اون بوبليسيتي تاع دي برودوي كوزميتيك الشركه هذه ماهيش تبيع لك اون بومات تغذي لابو تاعك مي بلوتو ليسبوار داتر بيل باش تعجبك كاع من الغاشي. بوبليسيتي تاع كاروسا مرسيدس ما تبيعلكش 4 رود موتور مي بلوتو تبيع لك لو كونفور ولا كلاس تاع لا مارك. هاد لي بوبليسيتي مخدومين على الشعره باش يسيبليو مليح كيفاش راك حاب تولي ومن واش راك خايف بدي فوتو ياتيريو من بعيد ولا ميوزيك وكاع. اي لا ميوزيك هذه حاجه اخرى كامل باسكو على بالك لي زيكسبير فاقوا بكري بلي كي تحكم هضره وديرها في غنيه تبقى في راسك وتلصق. ثانيك لي زونتربريز ولاو يسيبليو دراري صغار باسكو دراري صغار سون سوسيبتيبل باش يتاثروا بهذا الصوالح، دونك يولوا عندك الملايين تاع لي زونفون اللي راح يكبروا ويولوا عندهم دراهم ويولوا يشروا لي برودوي تاعك. وفي البوليتيك كيف لي بوليتيسيان ولاو شغل سلعه، لازم يبانوا شابين، يبانوا سانسير سورتو وما لازمش يهضروا بزاف، لازم صوالح خفاف ظراف في النشرات تاع 5 دقائق ماكسيموم، ولازم لهم دي سلوغون خفاف ظراف كيما لي ديسكور تاعهم. يفو با تقلق الشعب لي ديتاي تاع التيفي والتقشف، كلش بالبيان كلش ماشي ودور صاحبي. جويه لي زاني 10 20 هكاك كاين واحد السيد اسمه ايفان بافلوف هذا كان يدير تجارب على الكلاب، يعييهم يمرضهم يدير لهم بزاف ستريس ويشوفوا واش يصرى لهم. بافلوف ديكوفرا بلي الكلاب يلحقوا الان بوين وين خلاص ما يقدروش يزيدوا يحملوا، المخ تاعهم يطفى سي بون. كاين اللي يتغاشاو وكاين اللي يولوا هيستيريك يولوا يتصرفوا بطريقه انورمال. وهاد لا ديكوفير تاع بافلوف تكونفيرما ثاني على العباد في لي غير مونديال باسكو العسكر اللي كانوا يحاربوا ابخي واحد الشهر هكاك يدبرسوا يولوا مقلقين والكومبورتمون تاعهم يولي امبريفيزيبل. كاين اللي ضعاف مونطالمون ما يشدوش 15 يوم ويريبوا، وكاين اللي يلحقوا حتى 50 يوم باش يدبرسوا مي في الاخر كامل يتوشاو. بيان سور مع اكتشاف كيما هذا يجي عمك للديكتاتور ويقول كيفاش ندير باش نستعمل المعلومه القيمه هذه. التعذيب صاحبي باينه واش حبيتو اي باسكو بافلوف ما ديكوفراش برك بلي الشعب يدبرس كي ستريسا بزاف اون بليس بصا يولي بزاف سوجيستيف. ما لا واش ولاو يديروا كي يحكموا كاش انمي ويحبوا يقولوا لهم كاش ديزانفورماسيون يحبسوه ويعاملوه كي الحيوان، ما ياكلوهش مليح، ما يخلوهش يرقد بزاف، يضربوه ويخوفوه ويجوزوا عليه يامات هكاك وكل يوم يديروا له ديزانتيروغاتوار بالسوايع حتى هذاك السيد مخو يطفى ويقول لهم كامل واش يحوسوا. اون بليس دو سا كي يكون في هذيك ليطا يقدروا مام يعمروا له راسو ويقلبوه معاهم عادي كاع. ثاني هاد لا تيوري يقدروا يخدموا بها في لو كونترول دي ماس. باغ اكزومبل طونطون هتلر كي كان يدير لي ميتين تاعو باش يخطب على الشعب كان يديرهم في الليل باسكو على بالو بلي لي جون كيكونوا في النهار ماشي عيانين يقدروا يخموا ويخالفوه الراي، مي في الليل الناس يكونوا عيانين مستريسين من لا لونغ جورني تاع الخدمه سي بوكو بلو فاسيل باش يروحوا غلط معاه يقول لهم واش يحب العياط ويديروا عليه وكاع. بون واش نقدروا نزيدوا بهذه الحكايه ثانيك نورمالمون خلاص اصبر مازال كاين بونوس. فلاشين باش ينشروا الكومونيزم بكري كانوا يحكموا الناس ويديروا لهم ستاج بلوكي دائما كيف يقتلوهم بالخدمه يوسوسوهم على بعضهم ويعمروا لهم راسهم بلا فيلوزوفي تاع الحاج كارل ماركس. بزاف يموتوا بزاف ثاني كيهبلوا مي اللي يبقاو يولوا دي روبو ما يعرفوا لا فامي تاعهم لا صحابهم لا والو، ما يعرفوا برك واش علموا لهم. هذا الناس كي تطلقهم في البلاد راح يكونفيرتيو لك كاع الشعب كي والو. في لو ميور دي موند كانت كاينه واحد لا دروغ يسموها السوما. هاد لا دروغ كي تكونسوميها تسرعك تولي هايل في راسك وما فيها حتى اثار جانبيه، ما تنوضش الصباح راسك يسطر. سي اون دروغ بارفيت اللي ايماجيناها Aldous Huxley في الكتاب تاعو، ولو بيت تاعها باش الدوله تولي تكونترولي الناس بلو فاسيلمون، يضروا راسو غير شويه ويولي يخمم بزاف، يضرب حبه ويعطيها لواشنطن ديريكت، ينسى واش كان يخمم من قبل وكلشي يولي لاباس. هاد لا دروغ ما تكزيستيش صح
مي اون بو با نيي كو لي دروغ في هذه الدنيا ينسونا في بزاف صوالح. كون قاعد تخمم في المشاكل اللي عندك في حياتك يوجعك راسك دير كارو، ولا تضربها بسكره ورقده ما تفيقش كاع واش صرا لك. سي فري كاين بزاف لي دروغ ممنوعين كيما لا كوكايين والهيروين، مي مازالوا كاينين كمان. و اون بليس دو سا كيما الكول كاين وبالشبعه وسي ليغال كاع. وعلى حساب اكسي ماشي غير باسكو فيهم الدراهم، باسكو كي يكونوا ديسپونيبل الناس راح تكونسوميهم، وكي تكونسوميهم تلهب لو بتي بليزير هذاك وتعاودوا وراهي الدور. ما يهمنيش واش صار خليني نعمر راسي برك. ابخي اكسي بدا يحكي على لو ديفلوبمون تاع الدواوات وكيفاش في هاد لي زاني طوروهم باش ولاو افيكاس مليح ولو دونجي تاعهم على الصحه تاع الانسان قليل. كيما لي زونتي ديبريسور اللي الناس ولاو يشربوهم كي دوليبرام في الامريكان، هما من الجهه ملاح للناس اللي عندهم ان بروبليم مونطال. مي على حساب اديوس هوكسلي لا سيونس راه غير تطور فيهم، وسي انيفيتابل كون نلحقوا لواحد الوقت وين يخرج دواء عنده افي كبير على المورال، ينسك في كلش ويدير لك هذيك الدوخه الشابه باش تولي دايما تاخذه، ولا في عيان تاعو قليل حتى يولي نيجليجاب. واذا لحقنا لثمك قضيه وقت برك وكاش واحد يحب يستعملو باش يزطل كاع الناس ويدير لها الدايوب لا ديكتاتور بالصاروخ. بكري كان كاين واحد السيد اسمه دكتور بون مانيش راح نقول اسمه هاوليك. دكتور بي هذا دار اون اكسبيريونس وين يوري الواحد اون فوتو في فراكسيون دو سكوند ما يشوفهاش كاع، وابخي يقول له سي ترسم لي واش راك تنوم في الليل. ديكوفرا باللي دائما صوالح كاينين في هذيك لا فوتو يخرجوا في المنامات تاعو. وراها بكيلكو زاني دكتور شارلز فيشر كمل في لي زيتود هذو وخرج بان كونكلوزيون اللي هي لي جون يشوفوا يسمعوا بزاف صوالح بلا ما يفيقوا، وهذو صوالح يقعدوا في راسهم ويأثروا بزاف على لو كومبورتمون لي سونتيمون ولي زاكسيون تاعهم. وبيان سور هاد لا ديكوفرت جديده فرحنا بها ولينا نعرفوا حاجه جديده على روحنا وعاشوا في سعاده وهنا. وعلاش هاي نحبسو هنا عاشوا في سعاده وهناء ما تكزيستيش في هاد لاشان. هاي كمل هاي بروجيكسيون سوبليمينال. En 1957 في لو موند دو ديفيرتيسمون جاتهم لا بريونت ايدي باش يستعملوا هاد لا تيوري ويبروجيتيو للناس دي ميساج مخبيين بوندون اون ميلي سكوند. فيهم اقتراحات بسيطه يعني ماشي حاجه كيما راح شري بوب كورن، شرب كانيطه كوكا، شعل كارو كامل، هكا معلومات مفيده للمجتمع. ليوتيليزاسيون تاع هاد لا تكنيك بينت لهم باغ اكزومبل اللي مبيعات تاع بوب كورن زادوا بوندون لي بوز في لي فوا وين داروا لهم هكاك. سيتي ان بو فاغ باسكو كاين بزاف لي فاكتور اللي يدخلوا في الوسط، مي سيتي با ريان دو تو. ايزون ديكوفير تاني بلي هاد لي ميساج كاشي لي في تاعهم يمشي خير على الدراري الصغار وكي يكون الانسان ماهوش كونسيون مليح، باغ اكزومبل كي يكون مريض شويه ولا يكون مسطول. خلاص كملت مع هذا الشابيتر. دوكا خلينا من التكنيك باش يستعملوا هاد لي ميساج واين نهضروا على هادو لي ميساج. واحد اللي حاب يدير لا بروباغاند مش حيستعمل دي ميساج ديريكت، باسكو هاد لي ميساج ديريكت ياثروا غير على الناس اللي عندهم ديجا قابليه باش يديروا عليهم. باش تكون افيكاس لازم تكون تقدر تقنع الناس اللي ماهمش داكور معاك باش يديروا واش تحب. اي بور سولا لو ديكتاتور يستعمل واحد لا ميثود يسموها بيرسوازيون بار اسوسياسيون باش يكلخوا للشعب. هذا الناس اللي دير لا بروباغاند تربط البرودوي تاعها ولا المترشح ولا ميم الافكار تاعها بالصوالح اللي بور لا ماجوريتي تاع الناس حاجه مليحه. باغ اكزومبل تحب تبيع البرودوي تاعك للرجال دير له بوبليسيتي مع وحده لابسه بيكيني، تحب المترشح تاعك يحبوه الناس دير له تصويرته مع غاندي ولا مع حمامه بيضاء، هكا الناس بلا ما تفيق في راسهم يربطوا البرودوي تاعك مع حاجه مليحه ولا حاجه شابه. وهذيك لاسوسياسيون قادره بوتونسيالمون تبدل لهم رايهم على الكانديدا باش يفوتيو عليه ولا على البرودوي باش يشروه ولا ميم على ليدي باش يقتنعوا بها. هاد لو شابيتر اديوس هوكسلي قال بلي باش نتليبيراو من هاد لو كونترول ولا مانيبيولاسيون لازمنا نكونوا بيان ايدوكي. مي قبل ما نخرجوا بين كونكلوزيون لازمنا نفهموا واش صرا وعلاش. كاين بزاف لي فيلوزوف لي سيانتيفيك في علم النفس وعلم الاجتماع اللي داروا بزاف الدراسات على الانسان باش يحاولوا يلقاو اون كونكلوزيون اللي تشرح لو كومبورتمون تاع لومان على حساب لونفيرونمون اللي راه عايش فيه، وفي الاخر تخلص عليهم اون كيسيون اللي واحد ما لقى لها جواب. هل الانسان مخير او مخير؟ اسكو الانسان هذا يدير واش يدير باسكو داخله في لي جان تاعو ما عندوش فريمون ان شوا، ولا الانسان يتاثر بزاف من لونفيرونمون اللي عايش فيه لا تراديسيون لا كولتور تاعو والسلوك تاعو يكون على حساب هاد لي سيركونستانس. اديوس هوكسلي يقول بلي باش نجاوبوا على هاد لا كيسيون لازم نعرفوا كلش على ليمونيتي واش صرا في كاع ليستوار بالديتاي وفي كل المجالات، مي امبوسيبل راح نلحقوا ليها. والمشكله هنا سيكو هاد الناس باش يكسبليكيو لو كومبورتمون تاع الانسان طاحوا في لو بياج تاع يسامبليفيو بزاف صوالح باش يقدروا يخرجوا بين كونكلوزيون. كاين منهم اللي يقولوا بلي الانسان يتاثر بلونفيرونمون اللي راه عايش فيه، واش يدير واحد فينا ما عنده حتى اهميه باسكو الصح كاع فواش نديروا كامل وين نلحقوا. ومام لو كان شويه ناس بكري ما داروش اكزاكتومون واش داروا راح نلحقوا كوميم لوين رانا دوكا. اديوس هوكسلي ماروش داكور كاع مع هاد لارغيومون، يقول تو سامبلومون كو ما نقدروش نعرفوا الانسان كفرد اونيك بزاف، ما كانش زوج كيف هاد لو موند، وهذا اللي يخلينا ماشي كاع كيما لي زوتر اسباس. اون بليس كاع واش دارت لومانيتي صرا جوستومون باسكو كل واحد فينا دار اكزاكتومون واش دار. لو كان هتلر مات كي كان صغير لو موند ما يكونش كاع كيما راهو دوكا. الدنيا هذه نعيشوها نهار مور خوه، ما تقدرش تكسبليكي انسان واحد غير في لا تيوري اللي تقدر تقول بلي واش دار ان انديفيدو ما يهمش بزاف، مي في الصح كلش عنده وين امبورطونس. انت اللي تنوض الصباح باش تروح تخدم، انت اللي كي تجيك حاجه واعره تلقى لا موتيفاسيون باش ديرها كومان. سي فري كو واش داير بيك ياثر بيك، واش علموك كي كنت صغير ولا الصوالح اللي تامن بهم، مي هادو لي كونديسيون تخدم بهم على حسابك
ودير طون شونجمون ا تا فاسون. فينالمون باش نحمو روحنا من هاد لي مانيبيولاسيون الديك سوكسلي قال بلي لازم نتعلمو نخمو لوجيكمون و راسيونالمون، ناناليزي واش رانا نسمعو، ونكونو دائما فايقين بلا بوسيبيليتي كو بالك واش راه يصرا قدامنا كذبه باش لوتوريتي لي زيليت دو بوفوار يكون عندهم بلوس دو بوفوار. ومن بكري الناس اللي عندها البوفوار دائما تحارب الناس اللي يخمو هكايا. هنا ادي سوكسي يقول لك ما تكفيناش لا سوليسيون تاع ليدوكاسيون برك، باسكو عندنا بليزيور بروبليم. ابخي مي دو بليزيور سوليسيون كاع لي مناس اللي هضر عليهم في لي زوتر شابيتر. باغ اكزومبل نوليو نيتيليزيو تحديد الناس باش نقصوا لا سور بوبولاسيون، او ميم طون نزيدو في لا برودكسيون تاع الماكله في كاع لي بيي ونعاونوا لي بيي اللي ما يقدروش. ثانيك لازم نابليكيو لا ديسونتراليزاسيون، نوليو نعيشوا في دي كوميونيتي صغار اوليو كي نعيشوا في دول كبيره. ثاني لازم نزيدوا دي لوا باش نقصوا لي بريفيليج تاع السلطه باش تنقص لا بروباغوند. اي بليزيور دوطر سوليسيون افيك بلوس دو ديتاي. بون كاين دي سوليسيون لي بروبوزاهم واعرين بزاف باش ينداروا، دوطخ ينداروا فاسيلمون، وبزاف في الوسط اللي لازمهم شويه خدمه باش ينداروا. مي على حساب ادي سوكسلي حتى حاجه ما راهي تتبدل، باسكو لو سيستيم هذا هرب بزاف علينا. لي زيليت دو بوفوار افونساو بزاف بلي ميثود تاعهم وبالك محال نلحقوا عليهم. اليوم لو كان تسقسي لي جون اللي مربيين بلا تيلي ولا بور لو كا تاعنا بالانترنت، بيان سور كو ماذا بيهم لا ليبرتي، مي ما عندهم حتى مشكل يقبلوا بصوالح ينداروا اللي يسكتوا الشعب، صوالح اللي يقمعوا ويحقروا الاقليات اللي عندها راي مختلف على واش راهي حابه السلطه. دونك هذو الصوالح ما يتوشيوهمش ديريكتومون، ما ياثروش على كيفاش راهم عايشين حياتهم، يغمضوا عينيهم يخلوا لو فيتور ديكتاتور يدير واش يحب. مي il faut toujours garder l'espoir. مازال بزاف غاشي امنوا بلا ليبرتي، باسكو بلا الحريه تاعنا الانسان جامي راح يحس روحو كامل، تبقى دائما حاجه خاصاتو، باسكو هذيك لا ليبرتي حاجه غاليه بزاف عليه. بالك لو سيستيم دوك راهم مغطيها مليح اي بور لونطون، مي سي نوتر دوفوار باش نعاودو نبينوها. Sur cette note, خلاص الكتاب وخلاص معاه لا فيديو. نتلاقى في نوتر فيديو ان شاء الله. بيان سور كالعاده ابونيفو بارتو، فيسبوك، انستغرام، سورتو في يوتيوب، سينو مرتي تزعف وتولي تحقر في الناس ونحصلوا بها.